السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن بالله إجراء إن نبقي شرف لنا ونعمت هي وعذوبه الرب صلاته وعليه الله سبحانه وتعالى قبول ما رغبته بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعن يزيد بن عبد الله بن وهب عن عمته قالت كنا نسمع النامنة رضي الله عنها لما حملت برسول الله صلى الله عليه وسلم كانت تقول ما شعرت أني حملت ولا وجدت له ثقل ولا ألما كما تجد النساء إلا أني أنكرت رفع حيضتي وأتاني آت وأنا بين النومة واليقظة فقال لي هل شعرت أنك قد حملت فكأني أقول لا أدري فقال إنك قد حملت بسيد هذه الأمة ونبيها نبي الرحمة وذلك يوم الاثنين قالت فكان ذلك مما تيقن عندي الحمل فلما دنت بلادتي أتاني ذلك اللات فقال قولي أعيذه بالواهد الصمد من شر كل ذي حسد قالت فكنت أقول ذلك وأكرره مرارا قيل لما أراد الله عز وجل ظهور خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم أمر جبريل أن يقبل طينته من مكان قبره الكريم فقبلها ثم طاف بها جنات النعيم فغمسها في أنهار التسنيم وأقبل بها إلى ما بين يدي الله العلي العظيم ولها عرق يسيل فخلق الله من ذلك العرق نور كل نبي جليل فجميع الأنبياء خلقوا من نور محمد صلى الله عليه وسلم ثم وضعت تلك الطينة في ظهر آدم عليه السلام ألقي فيها النور الذي سبق فخره وتقدم، فوقعت هنالك طوائف الملائكة المقربين سجدا لآدم عليه السلام، ثم أخذ الله تعالى لآدم آدم عليه السلام المواثيق والأحود، حين أمر الملائكة له بالسجود، ألا يعدي ذلك النور إلا في أهل الكرم والجود، المدخرين من الدنس والجحود. فما زال ذلك النور يتنقل من ظهور الأخيار إلى بطون الأهرار حتى أوصلته يد الشرف والمكارم إلى عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم فلما نوان وفا يهده طلاف في الأكوان طال نشر علم الفتوة لظهور خاتم النبوة شخصت لعبد الله الأبصار وأشرقت عليه الأنوار وألبس ثوب الملاحة نطق بالبيان والفصاحة ناداه لسان المشية يا عبد الله ما يسله كنزا لما حملت من الوديعة العشاء آمنة المنيعة المتخرة من الدنس والأكدار سيدة نساء بني النجار اجتمع شمله بشملها اتصل حبله بحبلها ظهر صفاء يقينها انطوت الأحشاء على جنينها سطى نور النبي محمد صلى الله عليه وسلم في جبينها أول شهر من شهور حملها أتاها في المنام عدم عليه السلام وعلمها أنها حملت بأجل الأعلم الشهر الثاني أتاها في المنام إدريس عليه السلام فأخبرها بفخر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وقدره النفيس الشهر الثالث أتاها في المنام نوح عليه السلام فقال لها إنك قد حملت بصعيه بالنسل والفتوح الشهر الرابع أتاها في المنام إبراهيم عليه السلام وذكر لها فضل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حله الجليل الشهر الخامس أتاها في المنام إسماعيل عليه السلام عشرها أن ابنها صاحب المحابة والتبجيل الشهر السادسة أتاها في المنام موسى عليه السلام وعلمها بردبة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جاهل العليم الشهر السابعة في المنام داود عليه السلام وعلمها أنها حملت بصاحب المقام المحمود والحول المورود واللواء المعقود والكرم والجود الشهر الثامن أتاها في المنام سليمان علي عليه السلام فأخبرها أنها عملت بنبي آخر الزمان الشهر التاسعة في المنام عيسى بن مسيح عليه السلام وقال لها إنك قد خصيصت بمظهر الدين الصحيح واللسان الفصيح والنسب الصديق فكل واحد منهم يقول لها في نومها يا آمنة رضي الله عنها إذا وضعت شمس الفلال الهدى فسميه محمدا صلى الله عليه وسلم فلما استت بها تلق النفاس ولم يعلم بها أحد من الناس بسطت كف شكواها إلى من يعلم سرها ونجواها فإذا هي بياسي امرأة فرعون ومريم بنت عمران وجماعة من الحور الحسان قد أضاء من جمالهن المكان فذهب عنها ما تجد من الأحزان يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعفنا وعفونا وكلنا حيث كنا يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعفنا وعفونا وكلنا حيث كنا صلى عليك الله يا علم الهدى ما دام طير في العراق يغرد ولد الحبيب وقده متورد والنور من وجناته يتوقد ولد الحبيب ومثله لا يولد ولد الحبيب وقده متورد يا رب سل على النبي محمد كنج الخلائق من جهنم في غديه ولد الذي لولاهما ما عشق النقاه كلا ولا ذكر الحما والمعهد ولد الذي لولاهما ذكرت قباه اصلا ولا كان المحصب يقصد يا رب صل على النبي محمد كنج الخلائق من جهنم في غديه هذا الوفي بعهده هذا الذي من قده يا صاه غصن املدوه هذا الذي خلعت عليه ملابس ونفائس فنظيره لا يوجدوه يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غديه هذا الذي قالت ملائكه السماء هذا مريح الكون هذا احمد ان كان معجز يوسف بقميصه تالله ذا المولود منه أزيد يا رب سل على النبي محمد انجي الخلائق من جهنم في غديه او كان ابراهيم اعطي رشده تالله ذا المولود منه ارشده يا مولد المختار كم لك من ثنة ومدائه تعلو وذكر يوجدوه يا رب صل على النبي محمد انجي الخلائق من جهنم في غديه يا عاشقين توله في حبه هذا هو الحسن الجميل المفرد ثم الصلاه على النبي واله في كل يوم ماضي ويجدد يا رَبِّ صل على النبي محمد انجي الخلائق من جهنم في قدير انما كرم 33 دارنا صلاه تولي <applause> دعاء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله <سؤال> على محمد صلى الله <سؤال> عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله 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 عليه وسلم صلى <سؤال> الله على محمد صلى <سؤال> الله عليه وسلم صلى <سؤال> الله على محمد صلى <سؤال> الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم സല്ലല്ലാഹു അലാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം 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 صلى الله <سؤال> على محمد صلى الله <سؤال> عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله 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 عليه وسلم, صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ممكن يدعو عشيا الله سبحانه وتعالى ما ودي مولود صلية صلاة ملام خبول سيما ഇതിന്റെ സ്വാഭാവിനി ഹബീബൻ തങ്ങളുടെ അകറത്തിലേക്കിന് എത്തിച്ചു കൊടുക്കണേല്ല അവിടുത്തെ മതത് ഞങ്ങൾക്ക് നൽകണയല്ല ഞങ്ങൾ ചൊല്ലി ഈ സൊലാത്തിന് ഈ വെള്ളിയാഴ്ച രാവിലെ വറക്കത്തുകൊണ്ട് ഹബീബ് അറസുഹി സൊല്ലാ അലിസ്ല്ല തങ്ങളുടെ അകറത്തിലേക്കിന് നേരിട്ട് തന്നെ എത്തിച്ചു കൊടുക്കണേല്ല അതിലെ തന്നെ ഞങ്ങളുടെ മൗലിതിനെ കബൂലാക്കണേല്ല പോരായ്മകളെ പരിഹരിച്ച് നീ സ്വീകരിക്കണേല്ല ഞങ്ങളെല്ലാവരുടെയും എല്ലാവിധ പ്രയാസങ്ങളും നീ നീക്കി തരണേ തരണയല്ല എല്ലാവിധ സ്വാലിഹായ മുറാദുകളും നീ ഹാസുലാക്കി തരണേ തരണേല്ല ഈമാൻ സലാമത്താക്കി തരണേല്ല എല്ലാവിധ അസുഖങ്ങളെ തൊട്ട് ഞങ്ങൾക്ക് നീ പൂർണമായ ശിപ്പാഗി നൽകണയല്ല കടങ്ങളൊക്കെ നീ വീട്ടിത്തരണേയല്ല നന്നായി മരിക്കുന്ന കൂട്ടത്തിൽ ഞങ്ങളെയും ഞങ്ങളെ ബന്ധങ്ങളെ നീ ഉൾപ്പെടുത്തണയല്ല ഞങ്ങൾ മരിച്ചു വിരിഞ്ഞയുടെ കബറി വിശാലമാക്കി കൊടുക്കണേ കൊടുക്കണേയല്ല അവരെയും ഞങ്ങളെയൊക്കെ ആഹ്റത്തിൽ ഹബീബിന് റസൂലിഅലൈ വല്ല തങ്ങൾ ചിവാരിലായിട്ട് ഒരുമിച്ച് കൂട്ടിത്തരണേയല്ല ഈ മജലിസിൽ പങ്കെടുക്കുന്ന എല്ലാവർക്കും നീ ഹൈറും പ്രദാനം ചെയ്യണേ പ്രധാനം ചെയ്യണേല്ല ജോലിയില് കച്ചവടങ്ങളിലെ മക്കളില് വാഹനങ്ങളിലെല്ലാത്തിലും നീ നൽകണേ നൽകണയല്ല നിന്റെ റഹ്മത്തിനെ നീ ചൊരിച്ചു കൊടുക്കണേ കൊടുക്കണേയല്ല എല്ലാവിധ പ്രയാസങ്ങളും നീക്കി കൊടുക്കണയല്ല ജോലിയില്ലാത്തവർക്ക് നീ ലൈക്കായ ജോലി നൽകണേ നൽകണയല്ല

أغفر لنا ورحمنا ورحم من يرحمنا في رحمتك يا رحم الراحمين الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم